سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم كلشي بخير؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. المهم البنات، مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم هاد رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي وباي حاجة كتمناو. اليوم البنات مع فيديو جديد، كاين شي تخلال، كاين شي سلولو، كاين شي شباكيه، كاين البنات شي تخمال. المهم قول ليا كلشي كاين. المهم البنات، اليوم غادي نصاوب معكم. المهم كاين اللي كيقول لهم سليلو، كاين اللي كيقول لهم السفوف، المهم على حسب حنا كنقول لهم سليلو. المهم عندي هنايا البنات اللوز، عندي كيلو ديال اللوز، وعندي كيلو ديال الكاوكاو، وعندي كيلو ونص ديال الجلجلان، وعندي البنات القرفه، عندي النافع، عندي حلاوة، عندي البنات الصوجه، عندي هنايا المهم حبه حلاوة والنافع، عندي كوزه، عندي مسكه الحرة. المهم البنات هادشي كامل انا راني درتو في الفران، حمرتو، ما قليتش البنات. انا ما درتش الصراحة شي حاجة القليان، ما قليتش، يعني درتو، يعني بغيتو يكون صحي البنات، ما بغيتوش يكون يعني يكونوا فيه الزيوت او يكون داكشي، فهمتوا البنات؟ يعني كلشي حمرته في الفران. هنا البنات راه المسكه الحرة دكيتها هي وسكر glacé، هنا راني خلطت. المهم راني طحنته. المهم انا درت الماكينة اللي عندي في الدار هي باش طحنت. هنايا البنات راني خلطت كلشي، كنطحن وكندير في هذاك البانيو، كنطحن وكندير في داك البانيو تا درت كلشي البنات، طحنت كلشي. ايوا عاد خلطتهم البنات. بالنسبة للدقيق انا حمرته في الدار، درته في الكوكوط وحمرته في الدار، ودرته بهذاك الطراب، يعني هذاك الطراب البنات ما كيخليش لكم الدقيق كيدير الحبيبات، وفي نفس الوقت ما كيلصقش لكم الدقيق في الكوكوط وداكشي. المهم صافي، وكتبقاو تتحركوا، ما كتزكاوش عليه من التحراك الدقيق. بالنسبة للدقيق في الكوكوط ما كتزكاوش عليه، كتبقاو كتحركوا صافي البنات. هادشي اللي كاين، حمرتوها البنات. المهم راه الدقيق درتو بوحدو. هنايا عندي الدقيق البنات، هنا راه عندي الدقيق كيلو ونص ديال الدقيق. المهم انا راني ما كثرتش الدقيق، درت هنا كيلو ونص صافي البنات. وتما راه عندي اللوز، قلت لكم كيلو ديال اللوز، كيلو ديال الكاوكاو، كيلو ونص ديال الجلجلان، عندي النافع درت جوج ملعقات، كل حاجة درت منها جوج باش يعطي داك le goût ديال البنه ديالو. القرفه هنايا البنات انا راني خلطته بالزيت البلدية، ما خلطتوش بالروميه. هنا راه هزت ليا جوج قراعي بهادوك اللي شفتو، جوج قراعي ديال الزيت باش خلطتو. وهنايا درت فيها البنات عوض ندير سكر glacé درت العسل صافي البنات. هادشي باش حليتو بالعسل. انا بيتو قلت لكم كما قلت لكم بيتو صحي. هي حاجة وحده اللي ما درتهاش هي حق عليا الدقيق، ندير الدقيق القمح او الدقيق، المهم داك القمح حنا تنقولوا ليه الشعير، هذاك هو اللي خصني ندير باش يكون صحي 100%. فهمتوني البنات؟ صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم هنايا انا راه خلطتو صراحة جا زوين وجا بنين، نتمنى منكم تجربوه. هنايا راه غيعطي واحد اللون بحال الحموريه حيت الضو الاضاءة مظلمة. وهنا البنات راه ما كنلقيتش اللي يشد ليا التليفون، راه تندير بايد وتنخدم بايد. هادشي اللي كاين البنات، حيت مهرسه ليا السيبوره تناخذها ان شاء الله يا ربي، وغيكونوا فيديوهات جداد ان شاء الله يا ربي يا ربي. المهم ما تنساوناش من ال like والاشتراك البنات، وشي تعليق يكون زوين البنات بحالكم. وبسلامه عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. بسلامه عليكم.